Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you, thank you. والله خجلتوني. هاي للكل، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم هفتح الهدايا معكم لأنه اليوم امبارحة كان عيد ميلادي، فبدي افتح الهدايا وبعد وصلني هدايا أكثر بس هفتحها طبعا. أنا متحمس كثير كثير كثير. حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس لتسمعوا كل شيء جديد في بالك واعملوا share. والهدايا الثانية إذا حتوصل افتح معكم إياها على حصور انستغرام يا اما انزلها على يوتيوب او part 2 مثلا او شيء. فحطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس لتسمعوا كل شيء جديد، اتركوا تعليق واعملوا share. وخلينا نبلش نفتح الهدايا. Sorry على التصوير والإضاءة بس أنا بشتغل تعودوا بدي صور، يعني بدي صور. أول شيء رح بلش بالأصغر هدية. هي شو حلو جد، كتير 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 حلوة، وبحب هيك أنا ألبس كتير أشياء هيك، يعني ما صغير كتير بحب هيك ألبس أشياء كتير حلوة. حلبسها هيدا جاب لي إياه رفيقي، بقول له thank you كتير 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 كتير، أكيد هو عم يحضر هذا الفيديو، بدي أقول لك thank you كتير. Hey guys، إذا حلوة على إيدي فرجيكم. Yes، شو بدنا نفتح؟ حفتح الهدية الثاني، الهدية الثانية هي أول. Perfume، هي perfume. حسيت انه هي لعبة رومانتيك بروح شخصيا. ريحة مخطوطة كتير، شي ممكن ريحة بس كتير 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 حلوة الريحة. So بحطها بس تطلع على صار في تنكس perfume كتير هيك، انه ريحتها كتير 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 حلوة. So بنصحكم تجيبوا منها، كتير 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 حلوة. اسمها Energetic Man، هي قوية، بنصحكم فيها. سبراي كتير بس. كتير حلو، بتحسها اجت طعم. Okay نفتح هي التانية، نشوف الأول. ايه خلص. بس عن جد thank you كتير يلي جاب لي رفيقتي جابت لي اياه، اكيد هي كمان لا thank you كتير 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 كتير. بعرف شو علي، في شي هون علي شوف شو. والحلو إذا رحتوا المحل بسعر جزدان بيجي بسعر موبايل، بسعر جزدان بسعر موبايل، بسعر كل شي. شكرا، thank you كثير يلي جبت لي اياها، جد thank you. وبقول لكم مين جابها؟ مين لعب معي شخصية سارة بمسلسل هاني وعائلته؟ I think أنا بلشت كان بشخصية سارة، هي جبت لي. thank you كثير كثير. شوف أخي كثير متحمس. رح افتح. كتير حلو، كتير حلو. thank you كتير اللي جايب لي هيك الجزدان، لابق مع ألوان كتير القصة. على فكرة كمان هون إجالي كمان يوم ميلادي، فلبستهم اليوم معكم. الكل رأيكم حابين تيابي، كمان إجوا على عيد ميلادي الثياب، فقلت البسهم مع الأغراض. بدي أقول thank you كتير على هالهدايا الحلوة، وبدي أقول لكل حدا جاب لي thank you كتير كتير كتير، وما كنت بحب إنه أعذبكم أبدا ولا إنه تعرفوا أوضاع البلد وهيك، اليوم انتخابات yes. بدي أقول thank you كتير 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 للعالم اللي جابوا لي واللي في هدايا. بعد رح أعمل part 2 برجع صورها. حطوا like، اشتركوا بالقناة، وفعلوا جرس. أنا هذا بحبكم كتير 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 كتير، بشوفكم بفيديو جديد.